أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر ما أخضر فإذا أنتم منه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي
بسم الله الرحمن الرحيم إن هذه التذكرة فمن إلى ربه سبيلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء إن الله
بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر ما شاء الله اللهم زد لا إله إلا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم لا لا إله
ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله أكبر ما شاء الله. نعرة التكبير، نعرة التكبير ما شاء الله. اللهم للبدر. فصل لربك وانحر. إن شانئك صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. شكرا. हमारे मिशन के इमाम मोहतरम शेख माशाअल्लाह हमारे मोहतरम इमाम शेख ईदी शबान तशरीफ लाए हैं, हम उनको खुश आमदीद कहते हैं। माशाअल्लाह अहलन व सहलन व मरहबा। माशाअल्लाह تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. إذ قال الحواريون
قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا नारे तकबीर, नारे तकबीर। शेख इस्लाम मोहम्मद आबिल। قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال